عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم محبتي في هذه الحلقة رقم 460 من برنامجكم لحظات قرآنية، وعنوانه هو المشركون ومحمد بين التأليه والتحقير. المشركون يتصورون أن النبي لابد أن يكون من غير البشر، أو إذا كان بشرا تأتي معه الملائكة أو يأتي معه الله، كما كانوا يطلبون من محمد عليه السلام تحديا. لكن أن يكون بشرا ومعه القرآن، هم يكفرون بالقرآن أو يكفرون بالكتاب الإلهي وينظرون إليه هو، وهذا ما كانوا يفعلونه مع النبي محمد عليه السلام، كانوا ينظرون إليه نظرة تحقير. وفي سورة الفرقان الآية 41 كانوا يقولون حين يمر عليهم: أهذا الذي بعث الله رسولا؟ هو ده اللي بعث ربنا رسول. وفي سورة الأنبياء: أهذا الذي يذكر آلهتكم؟ هو ده اللي هو بيذكر الآلهة بتاعتكم ويعيب عليها إلى آخره. ولو طبعا بيمشي ويأكل طعام ويمشي في الأسواق ويتاجر، وقالوا: ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق؟ ايه الرسول اللي عمال بيمشي في الطعام؟ يعني يأكل سندوتشات فول وطعمية وماشي في الأسواق إلى آخره. يعني يستكثرون أن يكون النبي بشرا. من أجل هذا ربنا سبحانه وتعالى يعني أمره: قل إنما أنا بشر مثلكم، أنا بشر. لكن هم يرفضون أن يكون النبي بشر، يقول لك: أبعث الله بشرا رسولا؟ مش ممكن. وهذا ما تكرر في قصص الأنبياء على طول. فإذا مشركو قريش كانوا يحتقرون، أنا آسف في التعبير، النبي محمد عليه السلام، وكانوا يهزؤون به. تحول هذا بقى عند المحمدين إلى حاجة بالعكس بقى، أنهم كما كان يتصور مشركو قريش أن يكون النبي مميزا وشبه إله وتأتي معه الملائكة، هم خلقوا نفس الإله وسموه محمد. وتخيل بقى لو جاء محمد عليه السلام بعثه الله في عصرنا وراح المدينة وشاف الناس اللي بيعملوا الحاجات دي، يقول لهم: يا اخوانا الكلام ده يعني الكلام ده غلط. يقول لهم: ان المساجد لله فتدعو مع الله احدا. ساعتها يمكن يموتوه. لو بعث ومشي في القاهرة وراح في الازهر وراح عند مسجد الحسين وتكلم هذا الكلام، هيقولوا: انت منكر سنة، ويعدموه ويتهموه بحد، ويعني يقوم عليه حد الردة. ليه؟ لأن هم عندهم خلقوا إلها اسمه محمدا. وإذا كان الجماعة الجاهليين ينظرون إلى شخص النبي محمد ويحقرونه ويهزؤون به، فلو قام أحد ممن يتبع طريق النبي ويدعو بالقرآن وحده حديثا وينبذ عبادة الآلهة من أول الإله اللي اسمه محمد إلى الآلهة الأخرى في الشيعة والسنة والتصوف، سيلقى نفس المصير. ليه؟ لأنهم خلقوا هذه الشخصية. فنحن عندنا هنا يعني تناقض بين النبي محمد في حياته، كانوا يقولون يعني لولا أنزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. ده في الزخرف في الآية 31. يعني عندهم العظمة هي مقياس العظمة، عندهم الايه؟ الغنى والثروة والسلطة والجاه، ده مقياس العظمة الدنيوية. لكن ليست العظمة التي يعني الحقيقية التي سيكون أصحابها في الجنة يوم القيامة، والأنبياء بهذا هم أعظم.